كيف نلبس هات القش هالصيفية مع فستان طويل، مع jumpsuit، مع جينز، مع كافتان، مع تنورة طويلة.